الوليدات ديالك. اييه. انت ركبتي فوقاش؟ في 69؟ 69. 1969. 69. هي هذيك. مرحبا مرحبا. من ديك الوقت انا تبارك عندي الله. نقعد عندنا في الدار، كاين جوج الخيل عندي في الدار. من ديك الوقت نركب، من ديك الوقت الى دابا نيت. دابا نيت. الحمد لله، ولا وليداتنا تيركبوا. والحمد لله، بدل الخليفة كاينه، الحمد لله رحنا. اللهم لك الحمد. الحمد لله، الحمد خليتي لله. الخليفه، الحمد لله. كاين الخليفه. عاودنا على الحكايات في الحياة ديالك مع البارود ومع الاصدقاء ديالك اللي كانوا كيركبوا معاك، كيفاش؟ مساكن ما اللي ركبنا معاهم، المقدمين ركبنا معاهم، مشاو عند الله، الله يرحمهم مساكن. الله يرحمهم ساكن في هذا النهار هذا. دابا المقدمين اللي ركبنا معاهم، اللي شدينا عليهم الشياخه وداك الشيء، مشاو عند الله، الله يرحمهم. الله يرحمهم ساكن. ايوا دابا الان ما بقى منهم حد. يقول لك المقدمين اللي كان في الاول التاريخ، دابا ما بقاو شيء. ايوا هذا هو، الحمد لله. دابا وليداتنا راهم شدوا عندنا ثاني، تبارك الله، وليداتنا والدراري تا ولاد صحابي اللي كانوا يركبوا معايا تا هما دابا الخليفة ديالي نيت، الحمد لله كاينين. واحد الدري دابا ثاني ديالي نيت على حسابي، انا دابا درت الخليفة ديالي، هو اللي تيصوب الخيل دابا. تبارك الله ما شاء الله. الحمد لله. وغتقول لنا الطريقة ديال اللعب باش كتلعبوا نتوما في المنطقة ديال الزقوطه. ودابا كانت ديك الشرقاويه، كانت ديك الشرقاويه، دابا ما بقاوش هما اللي غيديروها بعدا كاع. دابا المرة دابا ما بقاش كاع اللي يعرفوا ديك الشرقاويه كاع اللي غيتولد الشرقاوي. دابا هما قلوا بزاف، الا القليل، الا القليل. بقى شي واحد من السن اللي كبير شويه، ما هاد الجيل ديال دابا ما يعرفوهاش. بحال دابا هاد الولد ديالنا تيركب معايا هذا. هذا. هذا نركب معايا هي هذا تيديرها. تيديرها الاخ الاسم؟ الحسن المساوي. الحسن المساوي. شرف لينا خويا الحسن المساوي. تيركب معايا. تحياتي لك. واخا تكملنا الموضوع معك انت ان شاء الله على الشرقاويه، وعاوتاني نوليو عند المقدم. مرحبا، تفضل، مرحبا. نلعب شرقاوي. ولكن الشباب اللي قل مني ما يعرفوش. ما زرتوهاش كاع. ياك؟ ما زرتوهاش. صعيبة اخويا. صعيبة والله. بزاف الشرقاوي. واخا يمكن لك دير لنا واحد النهمه في الشرقاويه، الله يرحم والديك، تشارك معنا. بسم الله. وتحياتي وليدات الزقوطه. بسم الله. أوه، مكحل. أوه، مكحل. هاي ولادي الخيل، احلى ولاد مكحل. هوب. تبارك الله عليك، سير تصفيق الشباب. هذه الشرقاويه. الله يعطيك. طريقه هي الشرقاويه اللي كنعرفوا حنا. هي هذه الشرقاويه هي. الاصل ديالها هي هذه. هي هذه الاصل ديالها. ولكن صعيبة شي شوية بالنسبة لهاد صعيبة بالنسبة الشباب. لها، شد العود وهذا، الا ما كنتيش يشد. سيدي ومولاي ما تلعبهاش. حنا وإلا كان العود قاصح خليك دير غير وحده ولا جوج. الا هزيتي وحطيتي، الا كان العود قوي، ما شديتيش مشي لك، خرج. الا كان العود قوي ولا كان عاوتاني العود ثقيل، خصك بالركابات ما حياتك لا، الركاب ماشي مشكل، ولكن الا كان جاري اللي كيبردك شوية. شايف، خليكش تكمل اللعبة ديالك كاملة. ولكن الا كان العود متوسط، تلعب اللعبة كاملة. تبارك الله ما شاء الله. هذا هو. تحياتي لك الاخ، وشرف لي نكون معكم. ودابا غنوليو عند المقدم يكمل معنا الحوار ديال تشيختي، كيفاش كنت كتلعب من 69، 1969. كمل معنا الموضوع، مع من كنت كتلعب، المقدمين اللي مشهورين في العالم، اللي مشهورين في اول دابا. مرة ركبت، انا ركبت مع السي احمد مول الجمال. شكون هو؟ السي احمد مول الجمال، ما تفكرنا. السي احمد مول الجمال. هذا هو اللي ركبنا في الاول. تبارك الله، الله يرحمه مسكين ويوسع عليه. الله يرحمه مسكين. الله يرحمه مسكين ويوسع عليه. وردنا سنين طويلة بزاف وتعلمنا عليه وشدنا لك البركة عليه نيت. تما ولينا ثاني من موراه، ماشي منه هو شديت انايا، واللي كان ركبت معاه وليت دخلت مع مقدمين اخرين من موراه ثاني. ولكن من عنده خديتي الشياخه؟ لا. لا، عاد كنت كبر معاه غير عادي بحال هكا عادي. اييه، وليت انا مع عبد الرحمن المنوالي عيط مبارك. تبارك الله. مع هذاك تقريبا منه، هذاك منه كملنا اللي كان خاصنا. مع عبد الرحمن عيط مبارك، هذاك منه تعلمنا، كملنا اللي كان خاصنا، كملناه معاه. هو لعبنا معاه سنين طويلة نيت. لا جاب الله الفرق، فرقنا، عاد درت على راسي. ديك الساعة دار هو شيخ ديالنا حنا. دار هو شيخ عليكم نتوما، مقدم عليكم. الصربه ديالو. تبارك الله ما شاء الله. تسمى هو بالمقدم العربي السرغيني. ها؟ تسمى العربي السرغيني، وهو هذا المقدم هذا قدامنا. تبارك الله ما شاء الله، شرف ليا نتعرف عليه. العربي شرف ليا السرغيني. ونشاهدوا مع المشاهدين هي ديالنا. التسمية ديال العربي وكنيه سرغيني، ماشي تقول سرغيني من صراغنا ولا هو شراضي، غير كنيه جات سرغيني. كنيه السرغيني. فهمنا ولا؟ هو شراضي دليمي، ولكن اللي جات الكنية ديالو سرغيني باش تعرف. دابا سير اي قبيلة قول لهم العربي السرغيني الا هذا. سبحان الله العظيم. صافي. واحد السؤال مقدم، كتولدوا الخيل ولا كتشريوهم؟ أي لا، اللي عنده العودة تيولد. نعم. واللي كان تيشري، حنا كنا في الاول تنولدوا، واللي كان دابا هاد السنين وعاد نشرو. يعني في واحد العهد كنتو كتولدوا، دابا وليتو غير كتشريو. عاد الوالدين كنا عندنا الخيل عاد نولدوا، عاد الوالدين ديالنا. وعلاش ما كتولدوش دابا؟ شنو هو السبب؟ دابا غير وقعت المصاريف بزاف، والوقت ما ديال الجفاف هذا الشيء ما بقاش العودات تيبغوش العفار ديال سميتو ما دايرينها الا القليل. شي ناس ديالنا اللي عندهم العودات بحال السي الدكالي، بحال كذا عندهم. هاد السي الدكالي كيولد؟ ايوا. تبارك الله. وهاد الوالد هذا هو يولد. انت كيولد العودات، تبارك الله. شرف لينا نكونوا حداك الوالد، شرف لينا. وبحالكم الناس نتوما راهم حلال. حنا تنمشيو لعند الهرمود. نعم. تنهدوا على اصحاب الهرمود ديال مكناس. نعم. وتنولدوا باش تنشدوا الوراق، لان اليوم العود الا كان بالوراق تيكون واحد العود راك باين. نعم. الا ما كانش عنده الوراق ما، لان دابا اليوم ولا تيطلب العود مور الوراق. هي ما يكونش موصوف، كيكون الوراق ديال موبا، يعني عنده السلالة، السمية ديالو هو السمية ديالو. باش الانسان دابا العود دابا اليوم تيولي مور الوراق هو اللي مقبول. نعم. تتكون الضربة مثلا في الجهة، تتكون الضربة في الجهة الكبيرة اما في مكناس ولا في فاس. نعم. والضربه الكبيرة تتكون في جديدة. نعم. وتتكون ضربه ديال جديدة من جديدة. ديك الساعة كاين اللي يجيب الله الحظ ولا عجب الجمهور ولا هذا يقدر يمشي للامارات. شحال من واحد راه مشى للامارات. نعم. واش فهمتي ولا؟ نعرفهم صحابي. بحال شي واحد راه مشى للامارات، ولكن بهاد الخيول من الوراق. العود الا ما كانش عنده وراق ما بقاش مقبول اليوم، باش نقول لك الصراحة. ولكن العود الا كان ما عندوش الوراق وفيه الجمالية ديال الخيول راه يجوز دايز. جايز، ولكن في الضربة ما تيقبلوش. لا، الضربة ما تيقبلوش، ولكن العود الا كان جميل ما عندوش الوراق راه بالثمن. بحال هذا المواسم الا كان تيبان واحد العود وهليل العظمة. نعم. واخا ما عندوش الورق، ولكن انت تتشاهد تشوف وين بزاف ماشي. هنا دابا الحمد لله ملي تيكونوا دايرين غادي يولدوا تيبان لك واحد العود تبارك الله، ما شاء الله، العظمة ديال الله تبارك وتعالى عند كل واحد. ونتمنى عندك انت وعند الاخر وعند الاخر وعند راه ملي كتشوف عود راه احسن. شنقول لك، راه دري صغير تيوقف، مراة راجل كيقول لك اللهم بارك. هذا المقدم هذا تتعرف الناس راه كانت تجي من القبائل باش تفرج فيه. تبارك الله. تنقول لك الواقع. لا حنا كنتصنتوا لك الوالد. نعم. كنا تنمشيو للمكناس وتنشد الضربة، انت نهم هذا تقول ليه اسكت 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 اسكت، مقدم صرغيني جاي، اسكت ما تهضرش. تبارك الله. بحال دابا اسمح لي قاطعتك الوالد، بحال دابا بن بوي راه كاين الناس جايين من دار بيضاء وجايين من القنيطره ومن الرباط، منهم الاخ هذا من انا جاي من فاس، يعني ماشي جايب بن بوي ولكن جايبين لنا حتى الحباب والصحاب نشوفوهم. وكاين بزاف د المتتبعين من اوروبا قال لك سير لنا لسيدي قاسم وصورنا بن بوي. هادشي راه عارفو الاخ العربي، وتحياتي ليه وتحياتي للاسرة ديالو الاخ العربي. واخا كمل معنا الموضوع الوالد الله يفتح عليك، على الولادة وعلى هادشي اللي كنا كنهضروا عليه. إيه، الولادة ديال الخيل. نعم. الولادة ديال الخيل دابا حنا تنمشيو للارمو ديال مكناس. نعم. تما تنهدو. نعم. ملي تيتزاد جدع او جدعه، اللي تزاد جدع ولا جدع، لا كتدي العودة للارمود، كتهد بها في الارمود هكا باش نوصلوا المعلومة للمشاهدين. لا كتدي العود للارمود وتتهد عليها في الارمود، وسير واحد تدوز واحد السيمانة. نعم. اخر عارف. نعم. تيوليو صيفطوا لك، تندوها تيدوز لها التلفازه. نعم. داكشي هذوما راك عارف ولا راه داكشي تيدوز لها التلفازه، تيقول لك سير عاود، تيقول لك صبر، تيقول لك ما تتحققش ديك الساعة باش تيقول لك عاود يعطيك، تيقول لك السيمانة الاخرى عاد تولي. ملي تتولي عند السيمانة الجاوجه تيدوز لها التلفازه، تيعرفها بلا راه شاده، تيقول لك اسيدي مبروك عليك العوديه ديالك راه شاده، سير تهلا فيها. سير تهلا فيها. اياك تبغي معاه اليوم غدا اليوم، ملي وضروري ملي تولد خصك تعلمهم. نعم. نهار اللي تصبح والده تليفون راه عاطيك النمرة ديال التليفون تتغوت لها سيدي راه العودة راه الحمد لله راه عشرت، راه ولدت، اش ولدت جدع، اش ولدت جدعه. ديك الساعة تيقول لك جيب العودة وجيب جدع ولا جدعه، تيرفدوا ليه الدم، يرفدوا الدم لمو، السمية ديالو، السمية ديال امو هي هذيك. ملي تتشد ديك الساعة تيبقى العود تيعطيك الوراق ديالو جدع او جدعه، الوراق ديالو كي جدعه كي جدع، كل جدعه بالورقة ديالها والعود بالورق ديالو. تبارك الله. هذا هو اللي كان غادي نقول لك. تيقول لك هذه دابا راه متقنة ديال الورقة ديالو d'origine. garantie. دابا انا عندي الخيل مثلا. ثلاثة الخيل ولا اربعة، وجدوا جدعه هكاك والعودات كل وحده بالورقة ديالها، كل شيء بالوراق ديالو. دابا العود ملي تبغي تبيعو تيقول لك واش عنده الوراق، هي جيبهم لي، تجيب لي الوراق تقراهم، تتفاهم انت وياه في الثمن، تتبيعوا له، تجيب الوراق ديالو عندك السيد كما كان عندك انت. نعم، تبارك الله عليك الوالد، وشرف لي نكون الله معك. يبارك فيك اخي. وهذا الوالد هذا غتعاود لنا انت كيفاش انا تبليتي بالخيل من ال départ أنا وكيف. تبليت بالخيل، انا طلعت لمكناس شريت عوده. هذا طفل خويا قال لي، قلت له خويا احنا مولفين بالعودات، غنمشي نطلع لمكناس شريت عوده، شريت عوده ب 85,000 ريال. هادشي شمن وقت الشريف؟ تكون في الثمانينات. الثمانينات. الثمانينات، تبارك الله. شريتها. شريت ديك العودة ما عندها الواق لا والو، شريتها مشيت عند شي ناس صحابي ولات رباعية، مشيت عند واحد الناس صحابي هديتها، ولدت لي جدع 2002، 2002 ولدت لي جدع. تبارك الله. خليته عاود وليت سخرت عند واحد السيد صاحبي معايا في الصغبه. ولدت لي جدع، جدع كبر ولدت لي، مشيت عند ذاك ولد لبس ولد لا الاخر لا ولد سميتو اسا ولد اللي كان مع الدراري ولد ولد اسمه ولد بو ولد. ولد بوولد عبد الحميد بوولد. حميد. سخرت ثاني عنده ولدت لي جدع، ديتهم دوك جدوعه كبروا وطلعت لحد كور، المهرجان ديال حد كور. نعم، معروف هذاك المهرجان. في 1600 عود. هذيك 1600 عود. كان تبارك الله. اللي كانت فيه تبارك الله. ديك اللجنة تدور على مالي الخيل. لا، الحرس الملكي. في حرس الملك. حول مالي الحرس تيدوروا 1600 عود، هزوا عودي انا. تبارك الله. هزوا عودي انا. 1600 عود عزلوا العود 1600 ديالك. عود. هزوا لا، العود إذن ديالي انا. انا جيت قالوا لي يا ودي العود ديالك راه جاو هنا شي ناس راهم عبروه راه كل شيء راه عطيناهم النمرة ديال التليفون. هي هذيك دوزو شي شهر ونص عيطوا ليا، قال لي هذاك العود احنا بغاو مالي الحرس الملكي، ودينا ذاك العود ديالي ما خصنيش. قال لي شوف ذاك العود عنده واحد القيمة كبيرة وعطاك واحد الشرف كبير في القبيلة ديالك. نعم فعلا. بيع وشري معنا فيه. اي غيديو للقصر. عدوا القصر. بعتوا لهم ب 24 مليون. تبارك الله. باش بعتوا لهم ذاك الوقت. في هذاك الوقت. في الثمانينات. لا لا، الثمانينات. 2008. 2008. 2008. 2008. بعتوا لهم ب 24 مليون. تبارك الله. زوزوا لي شي شهر ثاني عيطوا لي، قال لي هذاك العود خاصك تجيبوا لي. كريت الكاميو ديتو خلات الباب ديال القصر، عرضوا لي ماشي الخيرات هذه، تعرضوا لي. راك جايب لهم تعرضوا رزق لي. مولانا. حنا مشينا شي ثلاثة كل عطا ال badge دارهم في عنقو. دخلونا حطوا لينا حطوا ذاك العود هما بوحدهم، دخلونا حنا لواحد بحال القاعة مع الصباح ديال الفطور. دخلنا ليها. كرموكو. جمعونا حنا شي ستة الخيل اللي كاينين. كل واحد من قل ستة الخيل اللي دخلونا. هي هذيك حنا تنفطروا هما المصورين علينا ما تيصوروا غا تبارك الله القروضه ماشي. تبارك الله. هي هذيك بقينا تما، بقينا تندوروا تما في القصر كامل وولينا هي ديك سالينا. قالوا لينا غادي تمشيو هما اللي نعيطوا لكم غادي تجيو لعندنا. تجيب. جينا لعندهم عطاونا الشاكات ديالنا، قال خاصك تجيب حساب ديال الشاك ديالك باش نصيفط لك الفلوس ديالك. صيفطها لك في الحساب ديالك. اي هذيك العودة عطاتني تبارك الله خمسة جدعات وعطاتني اربعة الخيل. تبارك. اللي عطاتني ديك العودة. سبحان الله العظيم. إيه، ودي اللي الخير. عطاتني ديك العودة. تبارك. الله يعمرها سلعه. الله يعمرها سلعه. من تما وليت لدابا، دابا عندي العودة انا ديال الورق، درت عوده ديال الورق. تنهد على هاد الناس هادو عطيناهم عطيهم l'agrément. عطيناهم agrément. l'agrément باش تهدوا. اي الهداده. هذا الشيء عام الاول عاد هديت عندهم وليت تبارك. لي جدع. تبارك الله. جدع ما سخرش فيه الله. مسكين. دابا وليت غنسخرها دابا عندهم. الله يسخر لك، طلبوا الله يسخر لك. اللهم امين يا رب العالمين. الله يفتح علينا وعليك، وانت راه اللهم كتشرفنا وكتشرف المغاربة اللهم وكتشرف آمين. حتى القبيلة اللهم ديالك. امين يا رب بحال العالمين. هكا الناس اللي كيربيو الخيول وكيولدوا اللهم ومشاو دخلوا حتى للقصر، راه شرف للقبيلة ديالك الله اشريف. يا ودي اللهم لك الحمد. برافو عليك، في وسط 1600 تعاود داو العود 1600 ديالك. تعاود. انت من انا الناس العود ديالي اللي هزوا منها. تبارك 1600 الله. تعاود. ما شاء الله. ولكن ماشي الخير ديال الله. واش نقول لك، الحمد لله، راه اللهم باينة الحمد. راه الناس ديال القصر كيعزلوا غير داك الشيء. ماشي خسارة في سيدنا. ماشي خسارة في سيدنا. المغرب كامل هزونا حنا ستة الخيل. نعم. وماشي غنشكر لك ديالي. نعم، راه ملي قلت لي عطاوك 24 مليون في ذاك الوقت، راه دوك راه الخيل بحال كتقول دابا 100 مليون. 1600 تعاود. هاد الخيل اللي كاملين حنا ستة، ماشي غنفضل عودي احسن، والله لا احسن عود ديالي. لا، كاينه اللجنة خاصة spéciale، راه الناس يعطيك المواصفات د العود، الدورة د العين ديالو، الراس، الودنين، العقدة، راه كاينين les professionnels قاريين على هذا الشيء. حنا واخا نعياو ما نهضروا ما نوصلوش لذاك الناس قاريين هذا الشيء بالورقة والستيلو. طب الله يسخر الجميع. الحمد لله. الحمد لله. اللهم لك الحمد. وكتشرفنا الوالد. الحمد لله، لا كرمك. وكتشرف حتى الجمهور اللي كيتفرجوا الحمد فينا لله. ان شاء الله اللهم الرحمن لك الرحيم. الحمد لله. وما سخيناش بكم. الله يكرمك. واللي بغى يقول شي حاجة يتفضل معنا، مرحبا. بارك الله، عرفتي شوف بارك الله. اسمع اشريف. دابا يلعب ولا ما يلعبش غدا ان شاء الله؟ شي عمل يما ما كانش. ما يكون باس عندك الوالد. كنت يركب عاد. ما يكون باس. بغيت زعما من غدا نتبعو ونوريه للمشاهدين ونطلبوا الله يشافيه، يا ربي تشافيك الوالد وشافي كاع اللي مريض. نطلبوا الله تبارك وتعالى يفرج على الجميع. هذا ما تيعجبني. نعم. الساعة ملي تيدير بحال هك تيقول بحال هكا تيبان لي كانه اسد. الله العظيم. والله العظيم ولا بينا انا تفتخر به. تبارك الله. الساعة فاش تيدير بحال هكا راه شحال تشوف فيه بديك تيدير الرطبة بحال هكايا راه تيبان لي تيبان لي انا بحال كي جا الاسد. النبي كي السبع تيبان. كي الاسد تيبان لي وعينيا تيزرقوا بالدموع. يجيك الدموع. الهرم هذا. اخبار كان تيكون طالعه شي صربه وطالع الطابلو وطالع الخيل كتهرد وتيكون شي مقدم كما كتعاودوا لي، راه الراس ديالي كيتشوك في راس المحرك، انا راني ركاكبي ومع ذلك الشوك كينوض لي في دماغي. تنشوف داك الطابلو باش طالع داك المقدم وهايج لا ولا الخيل، تيبان لك واحد الهيجان في وسط المحرك. ما شاء الله عليهم، والله يخليكم لينا بركة، والله يجعل سيدي ربي يطول لكم في العمر ديالكم ويخليكم صحتكم، وان شاء الله هذا المقدم مازال غنفرحوا به ونتفرجوا فيه راكب ان شاء الله. وهاد الوليدات ان شاء الله نشوفوهم ان شاء الله يكونوا في الصربه جيدة، تركبوا نشوفوهم في دار السلام ان شاء الله في الشبان ان شاء الله، علاش لا. وقول لي هذا السؤال نسيت ما سولتكمش، عفوا، بعدا ما عمركم شاركتوا؟ شاركنا، دخلت دار السلام. دخلتي دار السلام، هذا هو اللي بغينا نعرفوه. معقولة. مرحبا، ها دخلتي دار السلام. اي، دزنا بالنقاط في القنيطره ودزت بالنقاط ودخلت دار السلام. تبارك الله. في اين سنة الحاج؟ اين سنة ان شاء الله؟ ايوا دابا تما فين؟ لا زعما فوقاش التاريخ؟ 2012، 2014؟ التاريخ ما عقلتش، ايوا الدراري كانوا معايا ما عقلتش. كلشي 2013. 2013. 2013. 2013، الله اعلم، 2012، 2012 هي هذيك. نعم تبارك الله، بحيث هذاك الوقت انا عاقل عليها، في 2012 كانوا كيدخلوا الناس من فاس ومن تيزا، تبارك الله كان واحد الحماس. هي من تما فاش ولاو كيديروا ذاك اللعبة د الوراق و فاش زيروا الخيل. احنا مثلنا قليل سيدي قاسم. نعم، كتمثلوا سيدي قاسم زكوطه. قليل سيدي، لا ما كانش زكوطه، مثلنا قليل سيدي قاسم. كتمثلوا اقليم سيدي قاسم. سيدي قاسم جميع. تبارك الله. اقليم سيدي قاسم فيه مثلا واحد تبارك الله. واحد 7 الصربات ولا 8 مشى منهم هذا الهرم. هاتي باش تدخل في 13 ولا 12 لدار السلام راه خاصك تهرد المناطق كلهم تهردهم. تدخل تيقول شحال كلشي ساهل. تبارك الله عليك سعادة المقدم، وشرف لينا نكونوا حداك وجلسة معكم شيقة، والله العظيم بالليلة شيقة بالله، ونتمناو ان شاء الله نشوفوك ان شاء الله راكب ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله الرحمن الرحيم، نتلاقى معاك في شي موسم ولا في شي هذا وكاع نركب حداك جنبك. انا في ما حطيتيني انا جوكر كنلعب في اليمين الشمال، في ما درتيني انا معاك. تبارك الله، الله يترحب بكم الجنة، الله يفتح عليكم. اخوان الكرام، ما سخيناش بهاد الناس، وهنا غينتهى الفيديو، وغدا ان شاء الله غتشوف.